السلام عليكم. شراب إنغويكس هو عبارة عن اتحاد تآزري وطبيعي من المستخلصات النباتية الطبية والزيوت الأساسية بفضل تركيبته الطبيعية وغياب الكحول والآثار الجانبية للنعاس. ويتكون هذا الدواء من عدة عناصر طبيعية التي لها مميزات خاصة. فهذا الدواء به مستخلص البروبوليس الذي يعمل كمضاد للجراثيم ومطهر، به الأوكاليبتوس الذي يفيد في حالات الزكام ويحارب العدوى ويقلل الاحتقان ويخفف السعال، به الخشخاش وهو نبات مهدئ صدري وملين، أيضا الزيتفون الذي يعمل كمسكن، ومستخلص الفجل الأسود الذي يعمل على طرد البلغم، وزيوت عطرية من الأوكاليبتوس والريحان مزيلة للاحتقان. لهذا الدواء خصائص مزيلة للبلغم والاحتقان وملينة ومانعة للعفونة ومطهرة. كما يشكل مجموعة متكاملة من مستخلصات طبيعية وزيوت أساسية مفيدة لالتهاب الحنجرة والمسالك التنفسية واضطرابات الإفرازات القصبية. دواعي الاستعمال: علاج احتقان الشعب الهوائية أو تهيج الحلق، تخفيف أعراض الزكام والتهاب الحلق والحنجرة، علاج السعال. الجرعة اليومية المعتادة للبالغين والأطفال من 5 سنوات فما فوق هي ملعقة صغيرة إلى ملعقتين مقسمة إلى 3 مرات في اليوم بعد الوجبات. موانعه: أطفال أقل من 5 سنوات، حساسية اتجاه أحد مكونات هذا الشراب، لا يستعمل أثناء الحمل والرضاعة. وهذا الدواء لا يجب استعماله أكثر من شهر بعد فتح القارورة، ويحفظ بعيدا عن متناول الأطفال. وهذا الدواء لا يخضع لوصفة طبية، وهو متوفر في الصيدليات بحجمين: حجم كبير ثمنه 79 درهما و50 سنتيم، وحجم صغير 59 درهما و50 سنتيم. كانت هذه كل المعلومات المختصرة عن شراب إنغويكس. نلتقي في فيديو آخر مع معلومات أخرى، والسلام عليكم.